Günaydın، günaydın dın dın. كي صبحتو؟ اموركم مزيانه؟ انا نضت واخيرا، واحد الراحة نفسية كنحس بها في هاد البلاد. سلام، ما كرهتش نبقى ناعسه، ما نوضش مره. شوفوا هذا شنو. حنايا وجبة وحده. هما كنصوروش. واو. لا. بسم الله، هذا chicken burger. هاكي. شكرا. قلبي فايض البنات. طيب، هنايا. لا، ما كنصوروش. مقرمش، بس انا كنت في حالي. تقليد مثل الاصل والباقي تقليد، وياكل بحاله. عمر. الله يخليك ليا. يا رب، امين. لا ناكل من هنا. جاءت اللحظة، لحظة الحسم اللي يعمل لي واحد التغيير آخر في سنيناتي، وصلني أنني ننجر سنيناتي، هادو الدروس هادو اللي بقاو لي. مرحبا بيا وبكم عند صوفيا كلينيك. كتدخل لهاد la clinique، لا راحة نفسية، بحال الا دخلت شي فيلا ديالك ولا كتحس بالحياة ديال البرجوازية. شوفوا شوفوا ال décoration شحال واعر. انا طالعه عند الدكتور، الله اكبر. شوفوا النسمه ديال السنان. كيتعدلوا. قبل ما ندخل من غرفة العمليات نجلس نتسنى واحد شوية على بال من يساليو. كنخاف انا من السنان. عاد نبداو على بركة الله. هادو سناني اللي normalement هادو هما ال Hollywood smile، ياك؟ و normalement كاين هنايا الخوا وهنايا الخوا، ياك؟ يعني الا كليت شي حاجة vraiment قاصحة غادي يقدروا هادو يتهرسوا الا خليتهم. donc غادي نجروا لي هاد الدرسه هادي وهاد الدرسه هادي باش يجبروا فين يلصقوا ال Hollywood smile. donc ها هما كيفاش عاملين اعدام. لكن انا ما تحرقنيش حيت انا قوية وشجاعه. انا قويه، انا شجاعه. كم هنايا تحمسوا، تحمسوا معايا تجي تعدلوا سنان. لازم wait، خذ لك break، خذ لك break. اصعب مرحلة هي هذه. بس بعدين كله بيصير سهل، ما بتحسي بشيء، كل شيء. بانوا لي كاملين محمسين الفيديو. المهم انا كنهضر هيدا دابا حيت بنج عندي فوقي كامل، عندي هنايا، هنايا في مناخري. خبركم واحد بدأت رحلة الآلام. نضطر نهضر معاكم. مخنافي. انا بغيت نزرب عليها ناكلها قبل ما يبداو اللحمة لسناني ويحيد لي البل ويبداو يحرقوني، ولكن هي سخونة ما يمكنش ناكلها سخونه. المهم كيعطيو معاها هذه انفوش بالناكله حيت قاصحه، كيعطيو معاها هذه بيضة. ودابا غنتسناو حتى البرد ونعاود ناكلو. ما عندنا ما نعمل. سلام سلام. عرفتي هاد الزهق اللي ما قدرش نشرب الماء. عرفتو فيديو صارت لي هيدا هيدا، عرفتو دخل ديك +99 جبرت هيدا. البنات صيفط لي هذا ال reel هذا كيقولوا لي خوله ها انستغرام اليوم في هاد العشية كيفاش عامل. انا ما فاهمه والو ولكن عملته نزلته. المهم شكرا بزاف على ال partage ديالكم ديال la vidéo اللي نزلت collaborée مع الفنانة زينب اسامة اللي vraiment الغنية كتاثر بزاف. فوفو ماشي انا ما كنحييش المراة اللي مراة زعما تطلق ولا لا، لا اللي في علاقة سامة طلق، وكنحيي المراة اللي صابره على ولادها، كنحيي المراة اللي مثلا راجلها ماشي مزيان معاها وباقا معاه، كنحيي المراة اللي كيخون الراجل ديالها وهي باقي معاه. vraiment انا مع هاد النساء هادو، ولكن كل وحده وشخصية ديالها. انا بالنسبة لي الا توضعت في هاد الامور هادي ما نقدرش نكمل.